هاي هذا السلام عليكم. بالك ما يكفوناش. هز هذاك. ها زيد هز même la caisse هذيك. السلام عليكم. صح اخويا. عندنا بريكولا برك. اصبر اصبر. زيد الناس يا راجل. يا ولدي عندنا بريكولا خصونا برك ستة برك اخويا نكملوا. سبحان الله، انت الناس ما تفهمش الناس. ستة برك انت يخصونا. واحد تخلي عندك امانه تبدها. لا لا والله سامحني سامحني. يا خويا خصونا ستة برك، عندنا بريكولا اخويا نكملوها هنا. فهمت؟ هز هز normal هذا. يا ولدي ستة برك، والله يخصونا ستة، ربي يستركم والله لا كيشتكم فرحت. قلت لك والله. normal اخويا. كل شيء والله كل شيء عندي. يا ولد عمي. انت الناس. اي والله ما حميد داها. اي normal ما يهدرش اصاحبي يا اخي، يعاود يجيب لكم المعلم normal. يجيب لي هذا. اي normal تمثل اصاحبي. الناس، انت تمثل الناس. إيه عادي عادي عادي. هز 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 même la caisse، même la caisse ونحتاجوه. سيدي روح ما تهدرش معك. ها؟ يا تعاودوا تزيدوا تلصقوا مع بعض اخرين. قوة هذه، قوة هذه، قوة هذه. normal يا صديقي. normal. او عادي عادي يا صديقي. خويا روح يرحم والديك، ربي يعيشكم. علاش اخويا والله كي لا، روح يا فرحنا. ولد عمي تاع الناس، كيفاه نمد تاع الناس يا خويا. دراع انت دراع. ستة يعاود يجيب لكم اصاحبي. انتم ديروا انت دراع انت. ماشي دراع اصاحبي، ياك قلنا لكم خصونا ستة، ستة برك ربي اخويا. يعيشكم. والله ما يكفيني، كل شيء يكفيني. عباك جبناها صباح ب 300,000 فواياج. هي ستة رايحين يضروكم اصاحبي. الناس إيه normal ما يفيق ما والو عادي، ما يفيقش والله ما يفيق. ما يفيقش هذا هو هنا مولا كل كنا نعيط لمول هذوك يدور عليك. غير ما كان لها. إيه ما يهدرش، ما تقولولوش عادي عادي. ما نقول له. ما تقلقونيش، ربي يستركم، ربي يحفظكم، ما تقلقونيش والله العظيم. هز رفد. دراع. ماشي دراع صاحبي، بصح انا قلنا لكم اصاحبي. لا ما تديهاش. ما وليدي تسرق انت. ما تديهش. انت. ما يفيقش اصاحبي وش كيف ما بيك؟ يفيقش يا ولد عمي، كيف ما يفيقش تا الناس، انت تحب تاع الناس يديو عادي الناس. عادي، مولفين حنا هكا كي خصونا نهزو لا ونروحو. انت وانت شكون انت؟ وانت شكون؟ تحوس عليا وين نسكن اصاحبي؟ يا ولدي نحي يدك ما تمسش. هبط يدك. لا، ما تمسش. هبط يدك، ما تقلقونيش يرحم باباكم اقسم لا بالله. نقلق انا يا خويا. كيف تقلق هذا؟ انا ما تقلق. إيه نهزم انا، نهزم باش نروح. ما تديهم. ما تديهمش. وكي نديهم دراع واش راح يصرى؟ ما تديهم. هز ارفد ارفد même هادو، ارفد تاع ال niveau هادو. ما تمسش يا خويا. يا خويا نهضر. ارفد ارفد. يا خويا يرحم والديك ما تمسش. اسمع يرحم باباكم احمد سيدي يهضر معاك. قاعد نعرق باش تنحي لي خدمتي انت. ها ماشي قضية، لا لا عرق على روح، كاع رانا نعرقوا كاع. normal دراع، ما تعيط له ما والو. هز هز نروحوا نكملوا الخدمة تاعنا يرحم بابا. ما تمسليش ال niveau. ارفد مني. ما تمسليش ال niveau، ما تمسليش ال niveau، ما تمسليش ال niveau. ما يفيق ما والو. اخويا اخويا ربي يعيشك. ربي يسترك. هاني قاعد نحاول فيك، هاني قاعد نحاول ما فيك. تقلقنيش اخويا. يا خويا اقلق على روحك، راح تضربني. ما راحش نضربك اخويا، انا عاقلين اخويا. هز حتى هز. احنا عقال اخويا. اخويا ربي ربي يعيشك. ايه non non. خلي normal normal عادي. كيف انا نركبها نتعب عليها وانت تجي. عادي عادي، تزيد تعاود تركب واحد اخرى لا لا اخويا. لا لا لا، ما ديرش كيما هكا، ما ديرش كيما هكا، ربي يعيشك. هذوك يجيك مولاها واهضر معاه. اش بدي؟ عباك بلي قادر نزعف نريبي لكم من الحيط. ريبها روح، لكن انت اللي خاسر شني انا. ما تعيط لا لعمك حسن لا والو، انا نديها ونروح. تعيط لعمك حسن الناس هذا. يا خويا ولاو يحبوا يديو دراع هنا السلعة، ويحبوا الناس حابة تدي سلعه دراع هنا أخويا. خصوني ست بريقات، علاش تقول له يديوها دراع؟ لا. ما باليش بها انا جا خويا. ارفد، ارفد. حتى حتى رونجيات ما باليش بها انا، واحد من هنا ما باليش بها. زوالي كيفي كيفكم. زوال يا خويا. ايه خصوني ست بريقات، عندي بريكوله نكملها. هذا يا عمي حسن انت ندي دراع ولا ها والله ما نمس ولا ما نهضر معاه. يا خويا خليه لا بعد، خلي عسل رونجيات. ايه normal اصاحبي، ما يكفيوناش اخويا والله غير عادي. اي والله العظيم خلي رونجيات، خلي رونجيات. ربي يعيشك. ربي يعيشك. خلي راني قاعد rangé نحاول فيك، ربي يعيشك. ولدي. راه قاعد نحاول فيك. هم ستة برك راني قاعد صديقي. يا ولد عمي عندي السلعة تاع normal الناس. عادي. السلعة تاع الناس. هات. انت زوالي. زوالي. انا زوالي، انا سيارة ركبتها ما صحيبي باش تنحيهم، انت ما تنحيهمش. هات هات. ما تنحيهمش. ما تطبعنيش. انا مش قاعد نطبع فيك، اني نهضر معاك بالعقل. كلشي قاعد نطبع فيك ولا حاب المشاكل، ما نهضرش معاك كيما هكا. هاو جا، هاو جا، هاو هضر مع مولانا. ستة ستة نديهم، خصنا بريكولا، خصونا السياجورات نديهم اخويا وسامحنا، ربي يحفظك. كنت راقد بالك. سامحنا ها. ربي يبارك. معليش. روح اديهم من هنا اخويا. ربي يستر. تديهمش من الله ربي يحفظك، ربي يستر، والله ربي يحفظك. صح قلت كل شيء. اسكت. سبا سبا انت. هات هات. ما تحيش، تنحي تنحي خلاص، ما نمد ما نمد. هات هات هات. ما نمد. والله راح نضربوا بعض، والله ورسي ما راح نضربوا بعض والله. ما نمد بطل. انا حلفت عظمة ربي راح نضرب صح. ما تضربش ما تضربش. اقسم بالله نضرب. يا زيد مسكين الكعبة من هنا دوكا نضرب صح. نديو هادو ستة. ما تديوش. ما تديش. رجعها. والله اعطيه ستة خليه يروح، اعطيه. معليش او قال ها. ما تمش بس ما. يعني نهضر معاك اصلا بالعقل ولا تقلق فيا. ما قلقتك ما لا والو. قلقتني ما تقربليش، خلاص اقعد تم. زيد تقرب لي نعطيك بمار. ها. هاني نهضر معاك راح نطيحوا ركبه. يروح ادي ستة. الله يسلم عليك. لا ما يروح ادي ستة. انت انسان ما شاء الله. يروح ادي ستة. هي راح ندي ربي اي روح يحفظك. ادي. فين هذوك حبسني بالخدمة. سامحوني. اي انت ستة نموت تصبح ستة من الداخل. يعطيكم الصحة، نسلم عليكم. ليش ما تسلمش؟ خليني نقطعك كيما قدام. هات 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 هات. هتجروا علينا اخويا. ما تمسنيش غير بعد، ما تبعد لي، ما تمسنيش. باش نشكرك ما برك. تمسنيش اخويا. راح نشكرك. احنا نعطيك marteau في اللي راسك، نعطيك marteau في اللي راسك. شوف الطوموبيل هذيك اللي لهيتها، شو واش كاين فيها، شو واش فيها. فيها ولا ما فيها؟ فيها كاميرا، حاب نشوف في رمضان في كاميرا مخفية. الحاج ربي يسترك، يعطيك الصحة. شوف شوف طوموبيل، احنا جيناكم ضيوف ربي باش نشوفوا هادو في الكاميرا خفية في رمضان، ربي يبارك. وانت ما شاء الله، يعني سبحان الله، يعني كي عطيت لنا ستة وقلت لنا روحوا، والله بارك الله فيك، ربي يحفظكم. خويا امانه تاع الناس انا. يوم معك خوشي الجيش لي خويا. هذه الحلقة راح تجوز في رمضان على التلفزيون الجزائري العمومي يا خويا، قلقتوا شوية؟ ربي يبارك فيكم، والله والو، والله ما يعطيكم الصحة، كنتوا صبورين معنا، سامحونا بركة خوتي. اخويا امانه تاع الناس، احنا من المدوان. ربي يبارك، ربي يبارك. دوك الناس راهي تفطر وراهي تشوف فيكم، كلهم صحة فطوركم وصحة رمضانكم. وصحة رمضانكم اخويا. وما تزعفوش عليا. تحية الجزائر. وكلهم واش من ولاية احنا؟ ولاية عنابه. مرحبا بكم في عنابه، تحياتنا.